العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم يعمهون أولئك الذين لم يصروا لهم في الآخرة هم الخاسرون إنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب فلتبس لعلكم تسألون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولما جاء أمر يقول لمن في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وإلى سعد ولما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يؤكل يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون ليقبل ثم بدله استنبذ سوء إني غفور رحيم وادخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مرسلة قالوا هذا سحر مبين وجهروا به واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله سبحانه وتعالى والملك سبحانه وتعالى الأسماء والحديثات والقدرة والكتب والجبال سبحان ربك الذي لا يملك ولا يسبح القدوس رب العالمين اللهم اجعلنا من النار يا مجيد دليل كان بسعيد الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين فورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير أوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وبشر لسليمان وجنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يأتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال من يدها على الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجدك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم أوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان وما فسدت عن سبيلهم لا يهتدون الله يسجد لله الذي يخرج الحق في السماوات والارض يعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا اله الا هو رب العرش العظيم الله اكبر الله اكبر قال سأنظر صدقت كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فالكيه ثم تولى عنه فانظر ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي كتاب كريم إنه من سليمان بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي فأتوني مسلمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال يا أيها الملأ افتوني في أمري ما كنت كاتبا أمرا أنت تشهدون قالوا نحن أولو قوة وذو بأس شديد فنظر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك لا تخلق يتنفسها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون إني مرسلة إليهم بهدية فنازلة بما يرجع المرسلون ولما جاء سليمان كانت بدونني بماء فقال الله خير مما آتاكم فلم بهدية تفرحون يرجي إليهم لنأتينهم بجنود الله قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة سائرون قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بالشفاء قبل يأتوني مسلمين قال إفريت من الجن قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك إني إليه لكبير أمين قال يأتينك بروح من الكتاب أنا آتيك بجملة حتى إليك ترجم فلما رآه مستكبرا عنده كالآب من فضل ربهم ليبلوني أشكر ربه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم ألنكر لها شعب تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت لها جزاء الشر قالت كأنه أوتينا من قبلها وكنا مسلمين وصدق ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين إلى أدخل السرح فلما رأت حسبت الكتب وكشفت عن ساقيها قال إنه سرح ممرد من قوارير قالت ربي إني ظلمت نفسي أسلمت مع سليمان لله رب العالمين الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله. أيوه. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الله يا رب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون وليعقب ما تستعجل بالسيئة تكسب بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا كذبنا بك وبأمر فنزع إليكم بالله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تكاسلوا بالله لنبيتنه وإلا وزق لنقولن لبنيه ما شئنا أهلك أهله وإنا لصادقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أن دمرنا وقومهم أجمعين وتلك البيوت خاوية بما ظلموا إن في ذلك الآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون وما كان دعاء قومه إلا أن قالوا اخرجوا على لوط من قريتكم إنكم أناس يتذكرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين أمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يأتيكم بظلمات البر والبحر أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله قال الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قالوا آنكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك لهم في الأهل بل هم في شك منها بل هم منها عمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون إن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون إن ربك لا يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل لعلهم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموت ولا تبصر الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهادي عن ضلالتهم إن تسمع من يؤمن بآياتنا فمسلمون وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أستغفر الله. الله أكبر. الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويوم نشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوك لكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووكالك إليهم بما ظلموا لا ينطقون ألم يروا أن جعلنا الليل يسكن فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور فوزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا له داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة يتفر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من جاء بالحسنة فله خير منها ومن فزع يومئذ آمنون ومن جاء بسيئة فكبت وجوههم في النار ألم إلى من كنتم تعملون إنما أمرنا نعبد رب هذه البلدة التي حرمها وله كل شيء وأمرنا نكون من المسلمين ونتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله